كثير. رح نتابع هالتقرير اللي أعده زميلنا بلال ومن ثم نتابع الحديث. في عند مني مريض. 3 2 3 2 3 5 4 3 2. لو عم تكذب كم هدول. انا عقيد يا عد. 3 3 2. لو عم تكذب كم هدول. 3 3 2. Sorry منكم. ايه شو بكي زهرة؟ يعني لا تقولي عليه برصة. ايه لك ماشي. فوزية؟ Oui. Oui؟ بسم الله عليك. هيك كان اخذوا معتز. اي والله يا سيد مأمون. بسيطة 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 يا ابو احمد، يا ابو صبحي، ابو خليل. لك هدى حبلة، وانا ما صدقت على حالي امتى حبلة. فهمي يا حيط يا بارة. شو هالحكي يا ابو العز؟ صاير شي لعقلك؟ كأنك عم بتخربط ما؟ عبيته كان؟ طبعا كاز، لكن شو بدي اعبيه؟ عيران؟ ايه والله صحيح، انا شو اللي حلمي؟ لك دخيل قلبك يا ابو ساطور، وينك يا شو بقول له؟ وينك؟ مرق لعندي بعد شوي بعطيك حصتك انت يو رح اقول له انت والمدام. بس بيني وبينك خايفة عليها من والله يا مرت عمي ما كان قصدي انه احرقه، هو انحرق لحاله، بعدين انا نسيته. هلا بيصير لي جاهه وعجوه وعجوه. قومي شريفه اشربي الدواء من ايدي، يلا. عم اقول لك قومي. بس لحظة، هاي هاي انا تركيت عليها. لشو بيعرفني؟ هي هيك فوزية قالت لي انه الولد سباعي وراحت لك بده يجي ضروري، مضطرين نعيدها. ان شاء الله دايما. شبعت، الله يديمها نعمة علينا. قديش معبي بدمك معقول؟ قول يا أبو حاتم، زوجتك ابنتي حميدة. زوجتك ابنتي حميدة. زوجك واحدة سيدة. شوفي شوفي شو صاير؟ إلهي إلهي تنهد وفتح لهم مثل ما هدوني ماتي اللي متقاوي. لك شبكي ليش عم تولولي؟ بدك تاخذي بنتك شريفة وتروحوا لعند وحدة دجالة؟ بس يا أبي. بس استنى عن جد وحياة الله انقذت، والله نقزني. إيه الله وكيلكم، انا ما عارفة ايش كان عم كذب يعني. روحوا ابعتوا اي واحد من عندكم يشق علي ويطمر عليه، يعني لو كان بدي افسد عليه كانوا اخذوه لحد هلا ما بيان، كان ضريته وضريت الحكيم يلي عالجه من عيده 5. لا ابو ياسين، ابو ياسين، ابو ياسين، ابو ياسين، وين هذا ابو درار؟ رح يخلص النهار من سماجة. لك شو بعمل لك يعني؟ يا ابو ياسين، الزلمة وينه يا هلا؟ عن جد مضحكين دائما الناس، بيكون في عندهم المشاهدين فضول يعرفوا كيف بيكون هيك التعامل وشو الاشياء الطريفة اللي يعني بتصير. مثل ما قالت ام زكي، تفضل انت والمدام. فوزيه بتقول له oui، كانت تحكي فرنساوي كمان. الحياة المعاصرة شوي اثرت عليهم بباب الحارة.